كفكرة المشاريع الصغرى ولا حتى ليكم لل goûter. هاد الكوكيز كيجي رائع. كنحتاجو جوج ديال البيضات، السكر، انا استخدمت السكر البني، ممكن تخدموا السكر الابيض. غادي نخلطوهم مزيان، ضفت ليهم الشكلاط اللي سبق ذوبته مع الزبدة، وغادي نخلط حتى غادي يتجانسوا ليا العناصر. من بعد غادي نضيف الدقيق والخميره الكيماوية وغادي نخلط مزيان. هنايا ممكن انكم تضيفوا الشكلاط حبيبات ولا الشوكولاط اللي قطعت des morceaux، غير الشوكولاتة العادية. خلطت انا بين الشكلاط بالحليب والشكلاط الاسود، وغادي نخلط مزيان. ومن بعد غادي يمكن لكم تحصلوا على جوج الاشكال، يا اما انكم كيف غادي نوريكم في الفيديو غادي مجرد انه يتخلط غادي نديروه في لاطا وندخلوه الفران بهذه الطريقة، ولا غادي تخليوه حتى يبرد. هذا الشكل الاول، مجرد كملت غير خلطته كيعطي هذه النتيجة، الكوكيز ديالكم كيتفرش اكثر وكيتطلق اكثر. هنايا خليته تقريبا واحد نص ساعة في الثلاجة، وعاود درتو كويرات ودرتو في الفران وكيعطي هذه النتيجة الاخرى. غادي نحاول ندير فيديو نشرح لكم فيه هاد الاساسيات. بالنسبة للمقادير والفرن والمدة ديال الطياب غتلقاوها في اسفل الفيديو. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تسجلوه عندكم وتشاركوه مع الاصدقاء ديالكم.